جديدة في صباح الرياضة، وبنتابع طبعا أخبار الرياضة في كل مكان. ونركز النهاردة بقى على يعني أخبار يعني مهمة لينا احنا كأفارقة ومصريين كمان بنحب الكورة وبنتابع الكورة في كل البطولات المهمة اللي بتقام، ومنها طبعا أفريقيا وماتش النهائي اللي بننتظره جميعا بإذن الله ما بين نيجيريا وكوت ديفوار. هنتكلم عنها بالتفصيل هذه المباراة وعن البطولة وعن أحداث أخرى رياضية مع ضيفنا دايما بيشرفنا وبينورنا في صباح الرياضة الأستاذ عوني نافع، رئيس تحرير مجلة الدقيقة 90 الإلكترونية. صباح الخير يا استاذ. صباح الخير يا استاذ رانيا، وكل سنه وحضراتكم طيبين بمناسبه ذكرى الاسراء والمعراج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، ويا رب كده الشعب المصري والعربي في خير وسلام وسعاده يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد، وكل سنه طبعا وحضرتك طيب والجميع يا رب يتابعونا بخير. في البدايه طبعا عايزين نتكلم بقى عن الماتش المهم جدا اللي بننتظره، على الرغم من ان احنا مش طرف في هذا اللقاء للاسف الشديد، كنا نتمنى، ولكن القادم افضل باذن الله. ولكن النهائي كاس افريقيا بين نيجيريا وكوت ديفوار، هل بيمثل لك يعني بيمثل ليك الطرفين مفاجاه في وصولهم للنهائي مع مشوارهم والنتائج اللي عملوها، وهل يستحقوا فعلا الوصول؟ واحصائياتك بقى ومعلوماتك اللي دايما بتساعدنا بيها. طيب يا استاذه رانيا، عشان اتكلم السنه دي عن بطوله كاس الافريقيه 2024، اقدر اقول لك ان هي اكتر بطولات كاس الافريقيه متعه واثاره وسخونه ودراما، جمعت بين طياتها كل المعاني الحلوه، كل المباريات الجميله، في اسماء جديده لمعت في البطوله. يمكن اجمل ما في البطوله هي السيناريو. لو جبنا محمد خان رحمه الله عليه ما كانش هيعمل سيناريو بالشكل ده وبالجمال ده. ازاي الكوت ديفوار اللي بعد هزيمتين امام نيجيريا وامام غينيا الاستوائيه 4-0، وكل الناس وكل التوقعات وكل خبراء كره القدم قالوا ان المنتخب الايفواري صاحب الارض صاحب التاريخ سيودع البطوله. 4 أيام عشان بس نقول للساده المشاهدين عاشها الشعب الايفواري على اعصابه. حسبة بيرما آلة حاسبة كالكوليتر كانوا ماسكينه بيحسبوا كل المباريات، لذلك حتى يمكن هم قالوا كنا جنبيين ثم تحولنا الى ماليين حتى اصبحنا مغربيين. وده دليل ان هم كانوا بيشجعوا المنتخبات اللي هي كانت محتاجين تديهم بارقة الامل، حتى جاء حكيم زياش النجم المغربي بالخبر السعيد واطلق رصاصة الرحمة بهدفه في مرمى زامبيا، وكان صاحب صعود الكوت ديفوار للدور اللي بعد كده. شفنا كوت ديفوار صاحبة الألف وجه، كوت ديفوار اللي كانت على سلم الطيارة وكانت خلاص خارج البطولة، أعادها القدر، أعادها حكيم زي بالظبط كده على سلم أبيجان تدخل بقى العاصمة تتفرج بالظبط. أعادها حكيم زياش إلى البطولة من جديد، وأطلق عليهم رصاصة الرحمة حكيم زياش المغربي. وعادت الكوت ديفوار للبطولة، عادت تحت قيادة السيد فاي المدير الفني الواعد، تحت قيادة طبعا معاهم نجوم كبيرة، معاهم هالر، معاهم كيسي، معاهم عمر دياكيتي، معاهم نجوم كتيرة، سيكو فوفانا، نجوم كتيرة. لقينا الكوت ديفوار قشرت عن أنيابها، والأفيال التهمت كل الأسود. بعد كده التهموا السنغال في مباراة يمكن كانت السنغال متفوقة، لكن الكوت ديفوار أعادت نفسها في اللحظات الأخيرة. ويمكن أنا هكلمك في الدقائق الجاية على إيه حكاية الكوت ديفوار مع هداية الفرق المنافسين. يمكن قبل كده في كأس العالم طبعا نتذكر 2006 محمد شوقي المصري نجم المنتخب المصري، كانت كوت ديفوار كانت مع مصر في التصفيات، ولولا هدف محمد شوقي في مرمى الكاميرون في ياوندي ما كانتش الكوت ديفوار صعدت. عادت أعوام وأعوام وأجيال وأجيال، واختفى الجيل الإيفواري وطلع جيل جديد، ونفس السيناريو بيتكرر في بطولة 2024. والكوت ديفوار اللي كانت خارج البطولة بيأتي محمد شوقي جديد، ولكنه المرة دي حكيم زياش المغربي ويعيد الكوت ديفوار. إيه حكاية كوت ديفوار مع هدايا المنافسين؟ إيه حكاية كوت ديفوار مع العناية السماوية؟ إيه حكاية كوت ديفوار مع الأقدار؟ دايما بتصعد بأقدام الآخرين، دايما بتصعد بهدايا أخرى، لكنها قبل كده يعني بتنتفض. وبعدين مش بترفض الهديه بالظبط، بتستثمرها. بتستثمرها، وده المهم. يعني في بعض بيقول هي وصلت بالصدفه. لا مش صدفه، وصلت برجل حكيم زياش، ولكن
مش هي وصلت النهائي، يعني معنى كده ان تستحق ده المنتخب بالظبط. الذكي هنا اقدر اقول لك لكل جواد كبوه البطل يمرض ولا يموت، وده اللي انا اقدر اقوله على منتخب الكوت ديفوار، منتخب الاغيال، منتخب الافيال اللي ليه باع طويل جدا في كاس الامم الافريقيه، يمكن فايز بالبطوله 3 مرات قبل كده، صعد قبل كده كاس العالم، طلع لنا اجيال كبيره قوي من اول الان جوامينيه، عبد الله تراوري، مرورا بجيل دروجبا ورفاقه، توريه وزكوره، والجيل اللي كان معاهم طبعا، وطبعا باري حارس المرمى، واللي صعدوا كاس العالم، وكانت مصر هي صاحبه السعاده ليهم. واحنا يمكن الفير بلاي بعيد تاني، مصر لعبت الفير بلاي ولعبت بشرف قدام الكاميرون، جيل الكابتن حسن شحاته، احنا كنا خارج التصفيات لكن عندنا حاجه اسمها الاحترام، عندنا حاجه اسمها الفير بلاي، تعادلنا مع الكاميرون وصعدنا الكوت ديفوار لكاس العالم. بقول لك تاني، عادت اعوام واعوام واختفت اجيال واجيال، وفي 2024 بتصعد الكوت ديفوار وتنتفض الكوت ديفوار اللي كانت خارج البطوله تماما بعد هزيمه كبيره وهزيمه قياسيه امام غينيا الاستوائيه، ومن قبلها نيجيريا، اتهزموا مباراتين 1-0 و4-0. لكن بقى بص الكوت ديفوار زي ما انا بقول لك، شفت الافيال، انتفضت الافيال وركبت الغابه الافريقيه وفازت على منتخب السنغالي حامل اللقب، صاحب التاريخ الكبير، صاحب الوصول لكاس العالم النسخه الماضيه، معاه ساديو ماني، معاه ادوارد مندي، معاه عناصر كبيره قوي. المنتخب السنغالي بكلمك على ادريسا جانا جايه، عنده عناصر كبيره، لكن منتخب كوت ديفوار كان ليه راي تاني، ضربات الترجيح لكن بالتفوق بالحماس. نعم، ولكن طب ما هو بمندي يمكن نقدر نقول، طب ما ممكن نحط عنوان كبير، المنتخب الايفواري شرب السنغال كأس اللي السنغال شربته لمصر البطولة اللي فاتت، وايضا في المباراة الفاصلة في كأس العالم يمكن صعدوا على حسنا بكأس بالليزر، بالمؤامره، بكل العوامل الخارجيه، لكن القدر وزي ما بنقول ربنا كان موجود، وربنا فرح الشعب المصري، عشان كده تحس الشعب المصري بالظبط كده بالظبط كده. عشان كده المنتخب الايفواري قشر عن انيابه، حسينا ان السيد فاي عمل خلطه وعمل توليفه وعمل كيمياء كده، مش ده كوت ديفوار اللي كانت في الدور الاول. شفنا هالر، شفنا كيسي، شفنا عمر دياكيتي، شفنا عناصر كبيره قوي، شفنا سيكو فوفانا، انا بعتبره اللاعب الاميز الاقوى الافضل في بطوله كاس الامم الافريقيه، مش دي الكوت ديفوار. بعد كده كوت ديفوار صعدت لمواجهه مالي الجار الاعداء الكوت ديفوار. وطبعا لما نقول كوت ديفوار ومالي عداوه يعني في الكوره كرويه فقط زي مصر، كرويه فقط زي مصر والجزائر. يمكن انت عارفه انا متعمق جدا في القاره الافريقيه وانا حافظ تاريخهم، لكن كل التاريخ كان بيننا مع الجزائر مش عداوه، هي شحناء منافسه. انا بتكلم كوره، مش بنتكلم على علاقات انسانيه. دايما كره القدم تنافس جوه الملعب بالظبط. ده انا اكبر شعب انا بحبه الشعب الجزائري طبعا. احنا بنتكلم على التنافس في الملعب بالظبط. فلما صعدت الكوت ديفوار لمواجهه مالي فازت عليهم بردك بنفس السيناريو، وكانت مالي متقدمه عليهم، لكن الكوت ديفوار في الدقائق الاخيره بالروح بالحماس بالاصرار، عمر دياكيتي ورفاقه سيكو فوفانا والمجموعه الكبيره اللي كانت معاهم وهالر طبعا قدروا يفوزوا. الماتش اللي فات ماتش الكونغو خلاص بقى تعلمت الكوت ديفوار من اين تؤكل الكتف، وقدرت الكوت ديفوار تحسم اللقاء باداء بقوه بتسيد باقتصاد. خلينا نتكلم عن مواجهات الكوت ديفوار مع نيجيريا. طيب كلا المنتخبين يمكن بيتشابه. دي طبعا لحظات الألم، انا هجيب لكم شويه صور حصريه ليكم. طبعا دي لحظات الألم والسعاده للمنتخبات الافريقيه. يمكن هنا شفنا الجمهور الايفواري وهو فرحان. هنا الفرحه فرحتين زي ما بقول لك، لان الفرحه لما بتيجي بعد المستحيل. ده طبعا نجم المنتخب الكونغولي ومدافع المنتخب الكونغولي. انا جايب لكم شويه صور حصريه للقناه النيل الرياضه، ويمكن طبعا يمكن زي ما انا بقول لكم هي لحظات حملت بين طياتها السعاده والفرح والالم. بطوله افرزت لنا منتخبات كتيره. المنتخب الكونغولي اللي برضك يمكن هيلعب مباراه الثالث والرابع وصعد للدور قبل النهائي. وهقول لكم مفارقه جميله قوي، المنتخب الكونغو الديمقراطيه بالمناسبه، منتخب الكونغو الديمقراطيه في بطوله 98 اللي فازت بيها مصر في النهائي مع الكابتن محمود الجوهري، وفزنا على جنوب افريقيا. منتخب الكونغو كان في مباراه الثالث والرابع بيلاعب بوركينا فاسو، وكانت بوركينا فاسو متقدمه على منتخب الكونغو 4-0 يا استاذه رانيا.
تمام. وخلاص ومنتخب بوركينا في طريقه لحصد المركز الثالث. منتخب الكونغو يجيب 4 أهداف يا استاذه رانيا في 5 دقائق، متخيله؟ وكمان في ركلات الترجيح يحسم الكونغو مركز الثالث ويفوز على بوركينا. زي ما بقول لك منتخب الكونغو الديمقراطيه وبوركينا فاسو في بطوله 98 بعد اعوام واعوام ليه مفارقه جميله جدا انا جايبها لكم. كان بيلعب بوركينا فاسو في المركز الثالث والرابع، والبوركينا متقدمه 4-0 بقياده فيليب تورسي، لكن منتخب الكونغو كان له راي ثاني، في اقل من 10 دقائق جاب 4 أهداف. طبعا كانت صدمه كبيره قوي للجماهير البوركينيه في مدينه وجادوجو، ووصلوا لركلات الترجيح وحسم منتخب الكونغولي المركز الثالث في مباراه اعتقد مباراه تاريخيه. طيب نتكلم عن منتخب نيجيريا، طبعا الطرف الثاني منتخب نيجيريا بقى المنتخب السهل الممتنع، المنتخب اللي بيتسحب كده بلغه الكوره، نتائجه احصاءاته بتقول لا عنده عناصر كبيره، عنده زي ما انا قلت لك، عنده طبعا انا جايب لكم عنده لوكمان وعنده موسيس وعنده اوسيمين، عنده 3 مفاتيح لعب هجوميه خطيرين جدا، عارفين امتى بيستغلوا انصاف الفرص. يمكن نتائج نيجيريا في البطوله اتعادلوا اول مباراه ليهم مع المنتخب الغيني 1-1، والكل ظن المنتخب نيجيريا برضك مش هيكون منافس، لكن هي دي عاده المنتخبات الكبيره في الدور الاول ممكن ما بتظهرش بقوتها، وان كان المنتخب النيجيري ظهر بقوه اكتر من منتخب كوت ديفوار، لان هو فاز على منتخب كوت ديفوار بهدف لا شيء من ركله جزاء، ثم فاز بعد كده على منتخب غينيا بيساو. صعد المنتخب النيجيري ب7 نقاط، صعد بجدارة، صعد باستحقاق، عنده زي ما انا قلت لك عنده لوكمان وعنده موسيس وعنده اوسيمين، عنده عناصر مهمة جدا، حتى قلبي الدفاع بتوعه 2 دفاع اقوياء. حتى بصي يمكن مرمى نيجيريا او الدفاع النيجيري يمكن ما دخلش فيهم هدف او هدفين خلال البطولة حتى الان. بعد كده فازوا على المنتخب الكاميروني 2-0، وده يقول لك ان منتخب نيجيري لا، منتخب النسور منتخب قوي ليه تاريخ كبير، فاز بالبطوله 3 مرات، طبعا صعد كاس العالم من اجيال كبيره، اوكوشا واجيال كبيره ودانيال اموكاشي وايمانويل واجيال كبيره، وطبعا رشيد ياكيني رحمه الله عليه قدم لنا اجيال. فهي دي نيجيريا قدرت بعد كده تفوز على المنتخب الانجولي وفازوا على جنوب افريقيا. بقى هي دي المباراه اللي انا بعتقد المباراه اللي بينت قوه نيجيريا وشخصيتها. بعد مباراه كانت صعبه جدا، المنتخب النيجيري بيعود من خارج البطوله، ومع ويليامز حارس المنتخب الجنوب افريقي اللي صدر 4 ركلات ترجيح، والكل قال في ركلات الترجيح خلاص الموضوع ماشي ناحيه جنوب افريقيا والكره عايزه جنوب افريقيا، لكن منتخب النيجيري كان له راي تاني وقدر يوصل للنهائي. طيب كوت ديفوار ونيجيريا ما بين الارقام الاحصاءات ما بين الماضي والحاضر، كلا المنتخبين بيتشابه، كل واحد فاز بالبطوله 3 مرات، لكن الكوت ديفوار طبعا بتلعب على ملعبها، معاها جماهيرها، معاها الدفعه، معاها الانتفاضه، معاها دعوات الناس كلهم، خاصه ان الكل تعاطف مع الكوت ديفوار بعد لحظات الالم والحزن اللي عاشوها بعد الخساره من نيجيريا وغينيا الاستوائيه 4-0. صعدت كوت ديفوار ورجعت من جديد، وزي ما انا قلت لك فازت على كل المنتخبات الكبيره، فازت على السنغال، فازت على مالي، فازت على الكونغو الديمقراطيه، صعدت بجداره. حسينا في نجوم كبيره جدا قدمتها لنا الكره الايفواريه السنه دي في البطوله، ويمكن ابرز العناصر زي ما قلت لك عمر دياكيتيه، عندهم هالر، عندهم كيسي، فرانك كيسي، سيكو فوفانا، بعتقد اللاعب الاميز الاقوى الافضل في بطوله كاس الامم الافريقيه. ايضا المنتخب النيجيري عنده عناصر مهمه جدا، عنده قلبي الدفاع الاقوياء، طبعا عنده ويليام، وعنده طبعا اولا في ناحيه اليمين، وعنده تراست، لكن المنتخب النيجيري قوته في الهجوم بتاعه، عنده 3 مثلث الرعب، عنده لوكمان وموسيس، وطبعا عنده اوسامين، فيكتور اوسامين، طبعا عناصر مهمه جدا. لكن ترى هل ترى من سيحصد اللقب، من سيحصد الكان؟ ايا كانت النتيجه، فالبطوله هي الاميز، الاقوى، الافضل في بطولات كاس الامم الافريقيه. شفنا منتخبات جميله قدمت كره حلوه وان كان لم يصيبها الحظ، زي منتخب الراس الاخضر، منتخب انجولي. فان شاء الله هيكون نهائي قوي، ونتمنى ان شاء الله يكون الافضل يفوز بالبطوله ان شاء الله. طبعا احنا ما زلنا بنتكلم عن المنتخبات الافريقيه، بما اننا لسه بنعيش ايام افريقيا، وبرده قبل نهايه البطوله
الخبر بقى اللي يعني يهتم بيه المصريين جدا، وهو تعيين كابتن حسام حسن مدير فني للمنتخب المصري. شايف قرار التعيين لكابتن حسام حسن اللي كان فترة طويلة حسينا انه مش يعني اسميها ايه، مش عارفة، فقدت الامل، فقد الامل او اللي يعني كانوا بينادوا بمدير فني وطني، مش لازم حسام حسن بس، فقدوا الامل ان في مدير فني مصري وطني هيمسك المنتخب في يوم من الايام بعد طبعا حسام البدري. طيب خليني بس اصحح لك المصطلح، اقول تكليف حسام حسن والعميد عميد الكرة المصرية بقيادة المنتخب الوطني الأول في فترة هي الأصعب. أنا شايف لما تكلميني عن تولي الكابتن حسام حسن بالظبط، هو المصطلح صح بالظبط صح. لا ده أنا بقول مصطلح من عندي بقى. أنا بحسب بتصحح حاجة. لا أبدا، أنا استغربت يعني. أنا بعتقد إن هو تكليفه أكتر منه تعيين، لأن هو طبعا حسام حسن هو أنا شايف إنه علاج كيميائي لورم سرطاني استشرى وانتشر في الكرة المصرية، وهو المدربين الأجانب. مصر الدولة الوحيدة أو الاتحاد المصري لكرة القدم هو الاتحاد الوحيد اللي كان بيدفع ملايين الدولارات من أجل سمعة مصر وإهدار سمعة مصر. ذقنا الأمرين قبل كده مع برادلي، ذقنا سداسية كوماسي أمام منتخب غانا. مع أجيري في كأس العالم شفنا 0 المونديال و3 هزائم متتالية من الأورجواي ومن روسيا ومن السعودية. لكن حان الوقت لتولي العميد، حان الوقت لأن يكون لمصر درع وسيف. منتخبنا، وأنا بقول لك من دلوقتي، منتخبنا سيصعد إلى كأس العالم مع الكابتن حسام حسن. ودايما زي ما أنا بقول لك ترتيب الأقدار دايما أو محاسن الصدف أو الأقدار دايما بتأتي المجتهدين. محدش فينا، محدش في مصر ما بيحبش حسام حسن. حسام حسن هو دنجوان رباط البيوت، حسام حسن النجم التاريخي للكرة المصرية. دايما بنشوف في البيوت المصرية دايما الأم والعمة والخال والخالة الكل كان بيشجع حسام حسن، بس بيشجع حسام حسن المصري الوطني. حسام حسن اللي رفع علم مصر وصعدنا كأس العالم بداية من هدفه في مرمى الجزائر. حسام حسن اللي فاز ببطولة كأس الأمم الأفريقية أكتر من مرة. حتى حسام حسن بس الرأي العام منقلب دلوقتي حتى حسام حسن على اختياره. يعني خليني أقول لك نتكلم بقى يعني ايه من ناحيتين. طيب حسام حسن حتى الراجل عنده حاجه و40 سنه بيسجل في شباك الكونغو في بطوله 2006. فلما نتكلم عن حسام حسن بنتكلم عن تاريخ، عن قيمه، عن قامه، عن حماس، عن ولاء، عن وطنيه. كل المعاني الجميله دي كلها تساوي حسام حسن. الرأي العام اختلف. السوشيال ميديا هي آفة كل العصور، وهي يعني للاسف لو ادينا ودنا للسوشيال ميديا، السوشيال ميديا الحمد لله ان هي كانت مش موجوده ايام ام كلثوم وعبد الحليم وفريد الأطرش، كانت وقعت كل الكبار في بعضهم. هيقول لك حضرتك وانت بتسمعني كده، هيقول لك ان هو ما بيحبش محمد صلاح، هيقول لك ان هو هيقف بالخرزانه للعيبه. كل دي كلام مش صحيح جدا. حسام حسن ولاء، حماس، وطنيه. حسام حسن هيزرع حاجه مهمه جدا في منتخبنا زي ما انا قلت لك، وهي ان اللعيبه ازاي تاكل النجيله، وهو ده اللي افتقدناه. على فكره حسام حسن مش هيخترع الزرع. عناصر المنتخب الاساسيه هي موجوده: محمد النني، عمر مرموش، تريزيجيه، محمد صلاح، مصطفى محمد. اللهم ان يمكن هيكتشف لنا لاعب او اتنين. مش هيخترع الزرع. احنا لعبتنا معروفين مين الاميز ومين يستحق، لكن بتختلف بين مدير فني والاخر في ايه يا استاذه رانيا؟ حسن توظيف اللعيبه، الحماس بتاع اللعيبه. هو ده منتخبنا. 4 مباريات متتاليه مع روي فيتوريا في بطوله كاس الامم الافريقيه 2024 بدون اي فوز، بدون اي طعم، بدون اي روح. بدايه من مباراه موزمبيق اللي ما فيش تاريخ بينها وبين مصر. بعد كده حتى في مباراه الكونغو اللي اتغلبنا فيها بركلات الترجيح، انا شايف ان احنا المفروض كنا اتغلبنا في المباراه. وانا مش متحامل على منتخبنا كان بلا روح، بلا هويه، بلا شكل. لكن منتخبنا لما كان مع كارلوس كروش كان ليه شكل، كان ليه اداء. أيوة. كان ليه كذا. يمكن انا طلعت بعد ماتش نيجيريا واحنا مغلوبين قلت لك المنتخب هيكمل وهيصعد وهيعمل. ليه؟ لان انا ما باخدهاش بالنتائج، انا باخدها بالروح، بالشكل، بالحماس. فحسام حسن زي ما انا بقول لك هو علاج كيميائي لورم سرطاني استشرى في الكره المصريه. احنا كنا مفتقدين الحماس. ارجوكم ما حدش يتكلم في محمد صلاح وحسام حسن. ما فيش مدير فني مش عاوز لعيب يكسبه. ما فيش حاجه اسمها نجم بيغير من نجم. حسام حسن اكبر من انه يتكلم على ده. ويمكن محمد صلاح كمان لاعب كبير، ليه اعمال خيريه، ليه اعمال انسانيه، ادانا كتير، صعدنا كاس العالم. لكن زي ما انا بقول دايما العتاب على قد النجوميه. يمكن عتاب هو سبب الحوار اللي عمله
او الكلام اللي قاله حسام حسن وقت البطوله عن طبيعي جداً. اداء محمد صلاح واداء المنتخب، ده اتاخد بقى واتعملت بيه قصه وحدوته من لا شيء. السوشيال ميديا آفت لكن كل العصور. الاثنين يعني كحسام حسن طبعا كان نجمنا كبير محمد صلاح وحسام حسن، اعتقد ان مفيش اي حاجه قبل كده ولا بعد كده ولا بعد كده. شوفوا زي ما انا بقول لكم، هناك بعض المغردين، هناك من اصحاب المصالح من لا يريدون تولي العميد حسام حسن المدير الفني لمنتخب مصر. اللي كان بيمنح حسام حسن في السنين اللي فاتت هو اللي حاطط لكم السم في العسل، وهو اللي بيقول لكم ان يحصل بينه وبين، مش قادرين يفتتوا المنتخب، مش قادرين يفسدوا فرحتنا، فابتدوا يدخلوا من حته حسام حسن ومحمد صلاح. خلي بالكم ده فخ، ده السم في العسل. ويمكن انا كناقد رياضي بقالي سنين طويله في النقد الرياضي بقول لكم خلي بالكم من الفخ. واللي كانوا اصحاب المصالح في موضوع الدولارات بتاعه روي فيتوريا، واللي كانوا اصحاب المصالح في العقود والدولارات اللي كانت بتدفع المدربين الفنيين الاجانب، هم اللي مش عاوزين حسام حسن، هم اللي بيحطوا السم في العسل، هم اللي عاوزين الدولارات. مين اللي يقول ان النهارده فين محاسبه اتحاد الكره المصري؟ فين محاسبه حازم امام؟ مين بيحمي حازم امام؟ حازم امام ابن مين في مصر؟ 7-8 مناصب، الصبح عضو مجلس شعب، بعد الظهر اذاعي، بعد صلاه الظهر عضو مجلس اداره اتحاد كره، بالليل اذاعي، مشرف على المنتخبات. في النهايه النتيجه صفر، فشل اداري. مين يحاسب حازم امام؟ طلعت قبل كده واتكلمت اتهاجمت، وطلع بعد كده كلامي صح والملايين كلهم قالوا ان حازم امام فشل ذريع. انا بحاسب اتحاد الكره، ما بحاسبش المدير الفني. مين اللي جاب روي فيتوريا؟ مين اللي جاب واحد تاريخه مغمور؟ مين اللي اداله 200,000 يورو في الشهر؟ مين اللي عمل عقد 4 سنين وورطنا في الشرط الجزائي؟ هل انا ولا انت ولا الراجل المشجع اللي قاعد؟ المصريين زي ما بقول لك، منتخب بيجمعهم وانديه بتفرقهم، منتخب بيجمعهم واتحاد كره بيعكر مزاجهم. المصريين كلهم بيحبوا منتخبنا، وبعيد تاني منتخبنا سيصعد الى كأس العالم مع الكابتن حسام حسن، وسنفوز على بوركينا فاسو وعلى غينيا بيساو وعلى كل المجموعه. منتخب مصر حتى الان متصدر مجموعته ب6 نقاط مباراتين. حسام حسن سيعيد الهدوء، سيعيد الفرحه، سيعيد كل الامور اللي كان منتخبنا مفتقدينها. خلينا ندعم العميد، خلينا ندعم منتخبنا. ما تسمعوش للطابور الخامس، ما تسمعوش للي بيقول لكم حسام حسن، دول احنا عارفينهم، دول اللي كانوا بيجيبوا المدير الفني بالدولارات، دول اللي كان بيننا وبينهم وانتوا عارفين وانا عارف، ويعني الكل فاهم مغزى السطور. دلوقتي وقت الحساب صراحه، يعني بالظبط وقت الحساب. احنا امتى هنحاسب الا لما يحصل خروج يعني يغضب المصريين، وبعيد تاني ويفقد الامل، بعيد تاني حسام حسن ده وقت الحساب. بعيد تاني بس عشان ما يسرقوش الفرح مننا، اتحاد الكره لم يكن صاحب قرار في تولي حسام حسن القياده الفنيه. من الاخر القرار قرار وطني فرض على الاتحاد المصري لكره القدم، وفخامه الرئيس عبد الفتاح السيسي قال لهم قبل كده، قال لهم بلاش اجانب، اعتمدوا على اولادنا. ما سمعوش الكلام، فكان الاخفاق من نصيب المنتخب الوطني الاول، وذقنا الامرين. من امتى منتخب مصر بيلعب 4 مباريات في كاس الامم اللي احنا واخدينها 7 مرات، اللي احنا كنا بننايم افريقيا من دول؟ 4 مباريات متتاليه ما شفناش طعم الفوز، يعني طعم الانتصار. القرار الوطني اللي جه قرار وطني بتعيين مدير فني وطني، وسيكتب التاريخ مش اجنبي، سيكتب التاريخ لصاحب قرار تكليف، بعيد تاني تكليف حسام حسن بتولي القياده الفنيه لمنتخبنا. سيكتب له التاريخ انه هيصعد منتخب مصر لكأس العالم، سيصعد المنتخب الوطني الاول. دعونا من الحديث عن مشاكل صلاح وحسام حسن، لان مفيش مشاكل. دعونا من الحديث عن ان حسام حسن هيضرب وهيعمل. لا، حسام حسن مصري، محب لمصر، بيعشق مصر، فرح مصر كتير، ضحى بايديك كسرت من اجل مصر، رجليك كسرت من اجل مصر، فلا بد ان احنا ندعمه. حسام حسن هيجي لنا وقت وهننتقده، لكن حسام حسن لابد ان احنا بقى خلاص بقى حان الوقت لتدعيم المنتخب الوطني. احنا يعني مش بنرحب او مش بنهلل القرار، ولكن احنا يعني فرحانين بفكره ان في تصحيح مسار بدا يظهر. نتمنى ان تصحيح المسار ما يكونش بقى مع المنتخب، يكون في الكره كلها. طيب في نقطه مهمه ويعني نقول
منتخبات وكل حاجه. في نقطه مهمه جدا بالنسبه لمنتخب كوت طيب ديفوار بس سريعا عشان عايزين نخش بقى في اسيا، عايزه اعرف راي حضرتك برضو فيها. تمام. طيب بصي يا حضرتك، بالنسبه لمنتخب كوت ديفوار ومنتخب نيجيريا، منتخب كوت ديفوار يمكن بس عايز اقول للساده المشاهدين ان دايما الفرحه لما بتاتي من رحم المعاناه بيكون لها طعم وبيكون لها شكل وبيكون لها فرحه كبيره قوي. منتخب كوت ديفوار في بطوله 2008 نتذكر بس هدف دروجبا في مرمى غينيا، ولما رفع راسه للسماء وتكبر على المنافس طبعا. وكانت اشاره لبدايه سقوط المنتخب الايفواري، وبعد كده مصر لقنتهم درس وفازت عليهم ب4 أهداف، وكان جيل قوي جدا لمنتخب كوت ديفوار، لكن مصر فازت عليهم. لكن عندما تواضع المنتخب الايفواري مع الجيل الحالي والسيد فاي والعناصر المهمه، بقول لك سيكو فوفانا، بقول لك هالر، بقول لك كيسي، بقول لك عمر دياكيتيه، لقطه مهمه جدا في مباراه كوت ديفوار وجزيره سيشل في تصفيات كاس العالم، فاز منتخب كوت ديفوار عليهم ب9 أهداف. شفت حارس سيشل قاعد على الارض وعليه طبعا علامات الحزن، شفت لاعب كوت ديفوار رايح بيقومه بيقول له قوم، وكانت دي بدايه عوده الكوت ديفوار. عرفتوا ليه الكوت ديفوار رجعت للبطوله؟ لان الاخلاق دايما والتواضع، احترام المنافس. عندما تكبر الكوت ديفوار على المنافسين بهدف دروجبا في مرمى غينيا في بطوله 2008 كان سكينه القدر على راس المنتخب الايفواري وعلى راس الافيال، وخرج المنتخب الايفواري امام منتخب مصر منتخب حسن شحاته بهزيمه ثقيله، بهزيمه ما يتوقعهاش اكبر المتفائلين ب4 أهداف، ولانهم درس كبير قوي. عشان هي دي الرياضه، هي دي الرياضه مش بس ان انا بخطط وبدي فنيات وتدريب واعداد واجيب مثلا محترفين، لكن يعني استاذ عوني الرياضه برضو فيها يعني نقول الاخلاق العاليه، الروح الطيبه، الدروس الاخلاقيه المستفاده، واللي بيتمسك بالناحيتين طبعا هو ده اللي بيكون بالظبط دائما يعني. بالظبط. طيب بالنسبه للمنتخب النيجيري زي ما انا قلت لحضرتك، طبعا منتخب النيجيري منتخب قوي جدا، منتخب ليه تاريخ كبير. بقول لك كده هو منتخب السهل الممتنع، منتخب نيجيريا منتخب السهل الممتنع، منتخب ليه تاريخ كبير. نتائجه في البطوله الافريقيه مع جوزيه بيسيرو المدير الفني السابق للنادي الاهلي وتلميذ كارلوس كروش، هل سيتفوق بقى بيسيرو؟ بالظبط، هل سيتفوق بيسيرو على كارلوس كروش وهو طبعا استاذ بيسيرو ونفس المدرسه البرتغاليه؟ كلاهما صعد للنهائي وقاد كل منتخب. يمكن كارلوس كروش صعد بالمنتخب الوطني الاول البطوله الماضيه لنهائي كاس الامم الافريقيه، لكن طبعا ركلات الترجيح حرمتنا من التتويج باللقب. لكن ترى هل ترى سينجح بيسيرو في قياده المنتخب النيجيري لتحقيق اعجاز وانجاز قروي بالوصول للقب الرابع والفوز على كوت ديفوار في ملعبها؟ بعتقد كل الاماني ممكنه، كل الاحتمالات وارده، وخاصه ان المنتخب الايفواري هو كمان بيعاني من الارهاق، لكن ماتش هيكون قوي جدا. بطوله كاس الامم الافريقيه 2024 زي ما انا بقول لك حملت بين طياتها الاثاره، المتعه، الدراما. في ارقام كبيره، في طبعا قدمت لنا نجوم كبيره زي جيلسون دالا طبعا مهاجم انجولا، زي مابولولو، ايميليو تسوي طبعا مهاجم غينيا الاستوائيه، حراس مرمى على اعلى مستوى، يحيى فوفانا حارس منتخب كوت ديفوار، طبعا حارس منتخب جنوب افريقيا ويليامز من الحراس الكبيره. التحكيم المصري اللي كان شرفنا، ويمكن مصر ما حضرتش باللعب لكن حضرت بالتحكيم، حضرت بالالقاب. طيب يعني برضو كاس اسيا مهم جدا ان احنا نتكلم عن مباراه نهائيه، واتصادفت طبعا قطر والاردن هيتقابلوا باذن الله بكره، ويوم الاحد هيبقى نهائي افريقيا. صحيح. فيعني يومين كده هنشوف فيهم نهائي بطولتين. صحيح. يعني بطولتين كبار. الاردن الاول ووصولها للماتش المباراه النهائيه في مفاجاه مدويه في تاريخ الاردن. صحيح. الرياضي، وفي تاريخ كاس اسيا. صحيح. وفي تاريخ كمان المنتخب الاردني. طيب عندما نتحدث عن المنتخب الاردني والنشامي نتحدث ونرفع ايد الدعاء للمرحوم الجنرال محمود الجوهري. اكيد. صاحب بذره بدايه طبعا عوده الكره الاردنيه، لانه عمل طفره وعمل ثوره كرويه في الاردن، ودي كانت بدايه عوده كوريا الجنوبيه. بالظبط كده، بالظبط كده. ومن بعده الكابتن حسام حسن. فلما نقول الاردن نقول حسام حسن، نقول الكابتن محمود الجوهري. اجمل ما في بطوله اسيا وهو النهائي عربي،
يمكن دي حلاوتها اول مره يمكن من فتره طويله. لا طبعا الأول صدفت كان قبل كده في صدفة السعوديه وكوريا واليابان. هو اتقابلوا مع بعض دايما بطولات اسيا فيهم مدرستين. زي ما احنا عندنا شمال افريقيا وغرب افريقيا، هم عندهم هناك مدرسه طبعا شرق اسيا كوريا واليابان، لان دي مدارس طبعا الكمبيوتر الياباني وطبعا والماكينات الكوريه طبعا، لكن برضك عندهم المدارس العربيه بالظبط كده. وده ساعد على ده. طبعا قطر واضح برضك ان هي كمان ابتدت تبني على كاس العالم. صحيح هم شاركوا في كاس العالم اللي هم طبعا نظموه وخرجوا من الدور الاول، طبعا كان معاهم السنغال وكان معاهم هولندا، لكن واضح ان قطر بيشتغلوا على نفسهم، عملوا ثوره في العناب. مباراة هتكون قوية جدا ما بين فريقين عربيين، كلاهما طبعا كل واحد فيهم عنده طموح. نتائجهم في البطولة بتقول ان هم عملوا طبعا شكل كويس، عملوا نتائج كويسة. ما اقدرش اتوقع مين هيفوز فيهم، لكن زي ما انا بقول لك هو في النهاية الفائز عربي، حامل كأس اسيا عربي، سواء قطر او الاردن. كلاهما منتخبات نحب نشوفهم كمان بعد كده في كأس العالم. نحب نشوف، لان زي ما المنتخبات العربيه، يمكن الحلقه اللي فاتت قلت لك ان المنتخبات العربيه حتى في تصفيات كأس العالم عامله نتائج كبيره. وليها مقوله بس عايز اختم بيها حلقتي، عشان بعض الناس بيقولوا على السوشيال ميديا ان طبعا المنتخبات الافريقيه عملت سوا. احب اقول لكم ان في منتخبات افريقيه حريفه كأس عالم، وفي منتخبات بتاع بطولات مجمعه. بص كده على تونس، بص على المغرب، بص على السنغال، وبص على نتائجهم في تصفيات كأس العالم، وبص على نتائجهم في بطولة كأس الأمم الأفريقية. بص على مين هيصعد كأس العالم عن أفريقيا، وبص كده راجع بعد كده نتائجه في بطولة كأس الأمم الأفريقية. صحيح في منتخبات زي الرأس الأخضر، المنتخب الأنجولي، منتخب غينيا الاستوائية، منتخب غينيا كوناكري، منتخب مالي، منتخبات دي منتخب الصف الثاني. صحيح الحظ ما ساعدهمش، لكنهم نالوا احترام الجميع. قدموا لنا نجوم كبيرة، قدموا لنا مابولولو وجيلسون دالا في أنجولا، قدموا لنا إيميليوس توي طبعا، تسوي طبعا هداف غينيا الاستوائية، هداف البطولة برصيد 5 أهداف. طبعا مصطفى محمد برضك جايب 4 أهداف. في لوكمان النيجيري، في حراس مرمى برضك صعدوا في البطولة وشكلهم كويس. فنرجع تاني لبطولة افريقيا اللي واخدة طبعا الرصيد الكبير من اهتمام الجمهور. بس عايزة في موضوع آسيا عشان برضو ما نغفلش يعني الحسين عموتة مدير فني منتخب الأردن. الحسين عموتة صاحب ثورة التصحيح في الكرة الأردنية. نتائجه في بطولة آسيا، أداء المنتخب الأردني، كل النتائج اللي عملها في البطولة حتى صعوده للنهائي لمواجهة المنتخب القطري، بتقول لك ان الحسين عموتة مدير فني واعد. طلع من اسفل السلم الى اعلى السلم التدريبي، كان خلاص مش موجود، وكانوا الناس دي بتعتمد على المدربين الاجانب، لا ابتدوا يعتمدوا على المدرب الوطني. نرجع تاني، حسام حسن مدير الفني لمنتخب مصر، والحسين عموتة المدير الفني للمنتخب الاردني. حسام حسن المدير الفني لمنتخب مصر، وحسام حسن واللي عمله مع منتخب الاردن، وكان وليد الركراكي طبعا مع المنتخب المغربي في كأس العالم. فنرجع تاني، دايما اهل مكة ادرى بشعبها، والمنتخبات غير الانديه. صحيح في مدربين اجانب بتنجح مع منتخبات زي كلودو لوروا، ليه تاريخ كبير قوي في القاره الافريقيه، لكن مصر وكميتها وشفرتها مع المنتخبين، مصر وكميتها وشفرتها مع المدربين الفنيين الوطنيين. كل بطولات مصر، سواء الجنرال الجوهري اللي صعدنا كأس العالم 90 بعد الفوز على الجزائر، صعد بقياده فنيه وطنيه. كاس الامم الافريقيه فزنا بيها 3 مرات مع الكابتن حسن شحاته، ورحنا كاس القارات وفزنا على ايطاليا بطله العالم تحت قياده الكابتن حسن شحاته. ان شاء الله سنصعد الى كاس العالم مره ثانيه مع الكابتن حسام حسن، ومش لاقي ان شاء الله كلام يمكن اختم بيه حلقتي اكتر من ان انا اقول لكم ان شاء الله سيصعد المنتخب الوطني الاول الى كاس العالم مع الكابتن حسام حسن. ما تسمعوش المغردين اللي يقول لكم محمد صلاح وحسام حسن والمشاكل، دول اصحاب المصالح اللي كانوا عايزين الراجل ابو دولارات قاعد. ما تسمعوا لهمش، ده السم في العسل اللي محطوط لكم. اسمعوا مننا، واحنا ما جيناش قبل كده قلنا حاجه وكلامنا طلع غلط. طلعنا قبل كده انتقدنا حازم امام وكانت الناس بتنتقدنا، وقلت لهم ازاي عضو مجلس اداره اتحاد كره مصري شغال في 7-8 مناصب، ابن مين في مصر؟ الصبح عضو برلماني
ماشي. بعد الظهر مشرف على المنتخب. بعد صلاه العصر عضو مجلس اداره اتحاد الكره المصري، اذاعي محلل، هو الحكم وهو الخصم، هو ال يعني مش لاقي كلام اقوله طبعا، ولكن ما فيش في دوله في العالم اللي بيحصل فيه. يعني الرد يعني اللي نقول اسعد المصريين هو جه الحقيقه بتعيين حسام حسن، وهيبقى في رد كمان على الاشاعات المغرضه ان في مشاكل ما بين حسام حسن وكابتن محمد صلاح. كل بقى ده هيترد عليه في المباريات وفي البطولات الرسميه. هم اللي هيردوا، يعني حسام حسن ومحمد صلاح هيردوا، والمنتخب بالظبط. وحاجه ثانيه، الرد هيبقى في الملعب مش هيبقى على السوشيال ميديا. طيب وفي حاجه ثانيه بس هقولها لكم كده، يعني المباريات الوديه اللي هيعملها المنتخب الوطني الاول ايا كانت النتائج، اوعوا تحكموا عليه، نحكم بقى في الماتشات الرسميه بقى، وندي فرصه وما نهاجمش من اشرب لكم الدواء في معلقه. منتخب مصر سيصعد الى كاس العالم ان شاء الله. ان شاء الله. احنا كنا سعداء جدا طبعا بلقاء حضرتك استاذ عوني، يعني بتسعدنا بتحليلاتك الرائعه عن كل الرياضه المصريه والعالميه. بنشكرك جدا جدا استاذ عوني نافع، رئيس تحرير مجله الدقيقه 90 الالكترونيه، ونتقابل تاني باذن الله بقى على خير ان شاء الله. تحياتي ليكم، وشرفت بقناه المهنيه والاصاله، قناه منبع الاعلام الرياضي، قناه النيل للرياضه، والاستاذه رانيا صلاح صاحبه الطله الجميله على الشاشه الخضراء. ربنا يبارك لك. الف الف شكر استاذ عوني، وبنشكر كمان كل اللي تابع حلقتنا من صباح الرياضه، والى اللقاء.